سؤال اخير يا دكتور، انا في الاخر حضرتك مواطن مصري بتتجول في الشوارع في عيد الاضحى، اللي احنا بنشوفه ان احنا انت بتقدم الاضحيه دي وبتطبق هذا الطقس الديني، ولكن اللي حضرتك بتشوفه ان احنا نجمع خرفان في مكان، وان احنا بتبقى الريحه صعبه جدا، او ان احنا نعمل ذبح خارج المجازر ونلوث بيئتنا. هو المفروض ان الذبح ده يحصل فين؟ يعني يحصل ايه البيئه اللي احنا نقول دي البيئه الصحيحه اللي يرضاها الله ورسوله؟ يعني دايما اقول لهم ايه؟ اقول لهم لو الرسول بعث في عيد الاضحى واتجول في الشوارع لا يرضيه المنظر اللي هو هيشوفه. راي حضرتك ايه؟ طيب احنا عايزين نقول ان الاضحيه هي شعيره من شعائر الله تبارك وتعالى، احنا ما بنمنعش حد ان هو يعني يفعل هذه الشعيره وهذه السنه النبويه طالما عنده مقدره على ذلك، ولكن الشريعه كمان زي ما امرت بهذه الشعيره قالت ان ليها اداب وليها قواعد وضوابط. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح واذا قتلتم فاحسنوا القتله. يعني المساله مش مساله انك بتذبح بس، لا انت بتذبح وفق ضوابط وقواعد. ويسن انه يعني يبقى الشفره تبقى حاده علشان ما تقلبش الحيوان، يسن انه هو ما يريش الحيوان هذه الشفره، ولا انه يعني عشان رؤيتها ربما قد تؤلمه وقد طبعا فكل الحاجات دي ضوابط جعلتها الشريعه الاسلاميه ووضعتها. ففكره اللي هو بقى احنا بنذبح، والضابط العام ان احنا لا نؤذي الناس ولا نؤذي الحيوان بهذه الصوره. الشعيره ينبغي ان تقام وفق هذه الضوابط والقواعد الاسلاميه بحيث لا يقع ضرر لا على الناس الذين يشاهدون ذلك ولا على الحيوان نفسه الذي تقع عليه هذه الشعيره او تقدم هذه الشعيره.